المحل الجديد ديال اتواب البلغيتي دولي دول ان شاء الله في المستقبل، وديما مع دولي دول. المحل ان شاء الله اللي غادي تفتتح قريب ان شاء الله، احنا كنستعدوا ان شاء الله باش نفتتحوه ان شاء الله. طلبوا من الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد ان شاء الله والمعقول. حنا كنخدموا مع ال client المعقول وما كيخصنا خير الحمد لله. وديما ديما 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 دولي دول دائما معها ان شاء الله الى ان يرث الله الارض ومن عليها. هذا هو المحل ان شاء الله، ترقبوه ان شاء الله في الشهور المقبله، الافتتاح ديالو ان شاء الله. ديما كايني dorsal، كايني dorsal، كايني dorsal. و دابا حنا كنخويو واحد الكاميو، دابا ها هما الخدامة كيخويو. صباح الخير عليكم، الله يسهل على الجميع. كاين dorsal 33 HD احسن ما يكون، ثمن مناسب بمناسبة عيد الاضحى المبارك ان شاء الله. غادي يكون فيها ثمن مناسب في هاد 10 ايام ان شاء الله. الله يسر الامور. مرحبا. هذا شعلتو. شوية اخويا الله يخلف عليك، راه العبيد الشيخ. ها؟ واش هذا؟ الله يسهل عليك.